السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غادي نبداو الميكانيك دو بوان ماتيريال مع اول حصه واول شابيتر بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال اللي هي الغابير ماتيماتيك، يعني تذكير في ماده الرياضيات. حيت بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال كنحتاجو بزاف ديال الحوايج اساسيه، مثلا بحال لا سوم ديال واحد جوج ديال لي فيكتور، مثلا البرودوي ديال فيكتور مع واحد سكالير، البرودوي سكالير، البرودوي فيكتوريال، البرودوي ميكس. هادو يعني كاملين كنحتاجوهم حيت الميكانيك دو بوين عامر بهاد المتجهات. يعني ضروري داك لاناليز ديال لي فيكتور ضروري تكون عارف عليها، بعدا داكشي الاساسي. مثلا اول حاجه نبداو بها هي واحد الفيكتور، مثلا نقول لك بعدا الغوبير، يعني كندوي على واحد الغوبير يعني واحد المعلم. حنا اصلا المعلم اللي كنخدموا فيه عامه في الميكانيك دو بوين ماتيريال هو واحد الغوبير لي اورتونورمي ديريكت. اورتونورمي ديريكت يعني مثلا لا اعتبرت هاد غوبير هذا ار او اكس اي زد اللي الباز ديالو بي هو او اي جي كا. سيماتيك دو بوين ماتيريال غنعرفو بلي هذا سميتو شنو، سميتو الغوبير كارتيزيان، يعني من لي كوردوني ديالو هما لي كوردوني كارتيزيان. عندنا حنا 3 ديال لي غوبير اللي نهتمو بهم، هما 4. الرابعه هي واحد الحاله بارتيكولير على الغوبير سيلندري. يعني عندنا حنايا الكوردوني كارتيزيان، الكوردوني سيلندريك، الكوردوني بولار، الكوردوني سفيريك، وعندنا الغوبير دوفريني. يعني اما نقولوا الغوبير دوفريني ولا كنقولوا لي كوردوني كورفيلين، صافي المعلم المنحني. يعني على حساب انت وشنو غتقول. هادشي كامل غادي نشوفوه. نبداو غير في هاد الغابير ماتيماتيك. المهم ملي كنقول لك انا واحد الغوبير اورتونورمي ديريكت، اش كنعني لك اورتونورمي ديريكت؟ يعني هاد لي فيكتور، يعني اورتون نورمي ديريكت، غنمشيو كاسينا ديريكت. اورتونورمي ديريكت يعني ان المنظم ديال هاد لي فيكتور يونيتير اللي هما اي و جي و كا، يعني المنظم ديال اي راه كيساوي المنظم ديال جي كيساوي المنظم ديال كا. هادي اول حاجه خصك تكون يعني ضابطه، وكيساوي لينا واحد. يعني هادوك لي فيكتور يونيتير ديال هذاك الغوبير راه المنظم ديالهم هو واحد. الحاجه الثانيه اللي خصك تعرف ان البرودوي سكالير ما بيناتهم يعني راه اورتونورمي ديريكت، يعني راه متعامد، واحد المعلم متعامد ممنظم. يعني راه اي و جي متعامدين، جي و كا متعامدين، و كا و جي متعامدين. يعني الا جيت درت البرودوي سكالير ما بين اي و جي راه يساوي لنا البرودوي سكالير ما بين اي و كا، وراه يساوي لنا البرودوي سكالير ما بين اش ما بين جي و كا، ويساوي لنا زيرو حيت هما متعامدين. وحنا غنشوفوا علاش قلنا كيساوي زيرو. حنا بعدا عارفين باللي هو اورتونورمي ديريكت، يعني متعامد ممنظم. يعني متعامد راه هاد اي متعامده مع الجي والجي متعامده مع كا. مي غادي ندوي على البرودوي سكالير، غادي نشرح لك علاش يعني البرودوي سكالير ما بيناتهم كيساوي زيرو. حيت عندنا الكوسينوس ديال واحد الزاويه، وكنعرفوا بلي الزاويه اللي ديال يعني واحد جوج ديال لي فيكتور متعامدين، يعني الزاويه اللي بيناتهم هي بي على جوج. اما نقول بي على جوج الا هدرت بالراديان، ولا نقول 90 درجه الا هدرت بالدرجه، صافي. يعني الزاويه بيناتهم هي بي على جوج، وكنعرف بلي الكوسينوس ديال بي على جوج والكوسينوس ديال ناقص بي على جوج هو زيرو، صافي. يعني متعامدين، الزاويه هي بي على جوج. في البرودوي سكالير العلاقه راه غادي نشوفوها. ثالث حاجه اللي خصك تضبطها هو بالنسبه للبرودوي فيكتوريال. شوف معايا، البرودوي فيكتوريال كيمشي في هذا الاتجاه، يعني بهذا الترتيب هذا. غتكتب اي هنا، جي و كا. الا درتي البرودوي فيكتوريال ديال اي مع جي شنو غيعطيك؟ غيعطيك كا. الا درتي البرودوي فيكتوريال ديال كا مع اي شنو غيعطيك؟ غيعطيك جي. الا درتي العكس، البرودوي فيكتوريال ديال جي مع اي يعني في الاتجاه المعاكس، شنو غتعطيك؟ غتعطيك ناقص كا. البرودوي فيكتوريال كنرمزولو بهذا الشكل، يعني البرودوي فيكتوريال ديال اي مع جي اش غادي تعطيك؟ كا. البرودوي فيكتوريال ديال كا مع اي يعني انت في نفس الاتجاه، كا مع اي شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا جي. الا مشيت انا درت يعني البرودوي فيكتوريال ديال تكا مع الجي، لاحظ معايا في الاتجاه المعاكس، البرودوي فيكتوريال ديال تكا مع الجي شنو غادي يعطينا؟ البرودوي فيكتوريال تكا مع الجي في الاتجاه المعاكس يعني يعطينا موان اي، يعني يعطينا موان اي، صافي. وغندويو حتى على البرودوي فيكتوريال يعني بوحدو. اذا هنايا هذا كان غير واحد التقديم على داك الغوبير اللي كندويو عليه حنايا، اللي هو ولا داك الغوبير اوتونومي ديريكت. يعني الخاصيات اللي كيكونوا فيه هما هادو بثلاثه. دابا غادي ندوز لا سوم ديال واحد جوج ديال لي فيكتور. ملي كندير الجمع ديال واحد جوج ديال لي فيكتور، انا نعتبر داك لي فيكتور ديالي كيتساميو البلون اللي فيه ار او اكس اي، اللي فيه اي و جي و كا. يعني داك لي فيكتور ديالي غيكونوا اون فونكسيون ديال هاد لي فيكتور يونيتير اي و جي و كا، حيت هما كينتميو للبلون اللي
كون من هذا او اكس ايغريك، يعني البلون اكس او ايغريك صافي. يعني ديك لي فيكتور ديالها ينتميو للبلون او اكس ايغريك زد، يعني كندخلو حتى هاد الزد هذا ما علينا. المهم هنايا غادي نبداو بالبرودوي ولا بلا سوم دو فيكتور، يعني لا سوم ديال واحد جوج ديال المتجهات. خصك تعرف بلي لا سوم ديال واحد جوج ديال لي فيكتور، يعني كالكو سوا واحد الفيكتور في واحد الفيكتور اي كينتميو لينا البلون صافي او كاري، حيت عندنا اي و ج اي و في، يعني واحد جوج ديال دي فيكتور كينتميو للبلون. صافي هنايا يعني الجمع ديالهم هاد اي بلس في مالو راه حتى هو كينتمي لاش، حتى هو كينتمي للبلون، يعني حتى هو عباره عن واحد الفيكتور. الجمع ديال جوج المتجهات هو متجه صافي. اذا بالنسبه لنا هنا الا اعتبرنا واحد المتجهه اي اللي كتساوي لنا اكس اي زائد ايغريك جي زائد زد كا، عندها ديك لي كومبوزون اللي مضروبين في اي و جي و كا اللي هما دابا عندها اكس ايغريك زد. اما هاد اي هادي كنكتبها بهاد الطريقه، يعني اكس اي زائد ايغريك جي زائد زد كا، ولا كنكتبها بهاد الشكل. اي شنو هي هنا يعني كنفتح هكا عباره عن واحد الماتريس، كنكتب هنا الفوق، يعني الاولى دائما كتكون داك اللي مضروبه في اي شنو هي اكس، الثانيه شنو هي اللي مضروبه في جي اللي هي ايغريك، الثالثه هي اللي مضروبه في كا اللي هي زد صافي. كنكتب الفيكتور على حساب الشكل اللي بغيت انا واللي حطوا ليا هو في التمرين، ولا راه نشوفوا اصلا في الغابي الماتيماتيك جوج ديال الحصص، حصه ديال الكور وحصه ديال التمارين، غيكون واحد التمرين كومبلي. هاد الغابي الماتيماتيك غنجمعوا فيه كلشي صافي. اذا بالنسبه لنا حنايا هنا يعني درنا اي، نجيبو فيكتور اخرى نسميوها مثلا في حتى هي عندها واحد الفا مضروبه في اي زائد بيتا مضروبه في جي زائد واحد لاندا مضروبه في كا صافي. هاد الفا بيتا لاندا اكس ايغريك زد هما اعداد كينتميو لار صافي. اذا بالنسبه ليا الجمع، الا درت الجمع دابا ديال اي مع في، حنا دابا انا نعطيك الجمع بالبرهنه ديالو صافي، وانت ديك الساعه تولي تخدم الجمع مباشره. اذا الا درت الجمع ديال اي بلس في اش غادي يساوي ليا؟ شنو هي اي؟ اي هي اكس اي زائد ايغريك جي زائد زد كا، وهنا بلس في شنو هي؟ في هي الفا اي زائد بيتا جي زائد لاندا فوا كا. اذا بالنسبه ل اي بلس في اش كتساوي لي؟ لاحظ معايا اكس مضروبه في اي والفا مضروبه في اي، يعني نعمل باي الفا زائد اكس اي. لاحظ معايا بيتا مضروبه في جي و ايغريك مضروبه في جي، يعني زائد هنايا نعمل بالجي تعطيني بيتا زائد ايغريك، هذه كامله مضروبه في جي زائد شنو؟ عندي زد مضروبه في كا ولاندا مضروبه في كا، يعني لاندا زائد كا لاندا زائد زد مضروبه في كا، يعني نعملو بداك. اذا انا ملي يكون عندي جوج ديال لي فيكتور اللي هما اي بلس في، يمكن لي اما ندير هاد يعني نبينها بهاد الطريقه هادي، يعني مشيت حطيت لي فيكتور وعملت، ولا نحط لي فيكتور. شنو هو اي؟ قلنا اي راه هو هاد اكس ايغريك زد بهاد الطريقه، يعني هو اكس ايغريك زد زائد في. شنو هو في؟ هو اللي عنده الفا مضروبه في اي وعنده بيتا مضروبه في جي وعنده لاندا مضروبه في كا. يعني هنا ندير الجمع يعني الجمع ديال جوج ديال لي ماتريس كنجمع كل، خصهم اولا يكونوا من نفس النوع. هنايا راه عندهم يعني عمود واحد وثلاثه الاسطور، عمود واحد ثلاثه الاسطور، غنجمع اللي في نفس البلاصه. هنا عندنا اكس والفا في نفس البلاصه غنجمعهم، يعني اكس زائد الفا. عندي ايغريك وبيتا في نفس البلاصه، هنا راه الفا اكس زائد الفا اكس والفا في نفس البلاصه نجمعهم، ايغريك وبيتا في نفس البلاصه هادي نجمعهم ايغريك زائد بيتا. وبالنسبه للزد زائد لاندا في نفس البلاصه هادي نجمعهم. وعطينا نفس الشيء، هانتي اللي مضروب في اي شنو هو الفا زائد اكس. هانتي الاول اللي كنكتبو اللي كيكون مضروب في اي هو الفا زائد اكس، اللي مضروب في الجي شنو هو بيتا زائد ايغريك. هانتي بيتا زائد ايغريك يعني بالطريقه اللي بغيت. المهم الجمع ديال جوج ديال لي فيكتور راه كيتم بطريقه اعتياديه. نعطيك مثلا مثال، الا درت الجمع مثلا ديال واحد جوج ديال لي فيكتور، نعطيه جوج ديال لي فيكتور من عندي، شوف هادشي واش كيبان مزيان. مثلا نعطيه واحد الفيكتور اي اللي هو مثلا 3 اي زائد جوج جي ناقص كا، وبالنسبه لواحد في راه هو مثلا 4 اي زائد مثلا كا. مثلا هادو جوج ديال لي فيكتور. هنا مثلا في هاد الحاله الثانيه راه داكشي اللي مضروب في الجي هو زيرو. اذا دابا الا بغيت لا سوم ديال اي بلس في غادي يعطيني، غنمشي نجمع داكشي اللي مضروب في اي مع بعضو، يعني 3 زائد 4 شحال هي 7 مضروبه في اي. غنجمع داكشي اللي مضروب في الجي مع بعضو، 2 زائد
هنا 0 مضروبة في جي هي جوج، يعني جوج جي. وهنا ناقص واحد في ك زائد واحد، يعني ناقص واحد زائد واحد راه هي 0. إذا لا سوم ديال اي زائد في راه هي هاد لي فيكتور هادي. بغينا مثلا سوستراكسيون ما بين اي و في، صافي الطرح ما بين اي و في. اي ناقص في، يعني اش غنمشي ندير؟ اللي مضروبه في اي هنا نقصها من داك اللي مضروبه في اي هنا، حيت عندي اي ناقص في، يعني 3 ناقص 4 شحال هي ناقص واحد اي. جوج ناقص هنا ما عنديش، يعني 0 جوج ناقص 0 راه هي جوج جي. وهنا ناقص واحد ناقص واحد راه هي ناقص جوج في ك. اذا هذه بالنسبه للسوستراكسيون ديال دو فيكتور. حاجه اخرى مثلا الا كان عندي واحد العدد لاندا، مثلا نعتبر لاندا مثلا هو ناقص 3، هانتي اعتبرنا واحد العدد لاندا هو ناقص 3. الا بغيت نحسب لاندا فاش في اي، صافي لاندا في اي بحيث انها مثلا نعتبر في الحاله العاميه ديالها هي اكس ايكغيك زد. داك اي اللي هي لاندا هنا عامل اكس اي زائد ايكغيك جي زائد زد فوا ك. فهنا اش كنديرو؟ لاندا فوا اي كنشر، هانتي لاندا في اكس اي هي لاندا اكس اي، لاندا في ايكغيك جي هي لاندا ايكغيك جي، ولاندا في زد ك راه هي لاندا زد ك. يعني الا طبقناها مثلا في الحاله ديال لاندا كتساوي لنا ناقص 3 و اي هي هاد الفيكتور 3 اي جوج جي ناقص ك، يعني بالنسبه لهنايا لاندا فوا اي اش غتساوي لينا؟ هانتي ناقص 3 غنضربها في هاد 3 هي ناقص 9 اي، وناقص 3 غنضربها في جوج اللي هي ناقص 6 جي، وبالنسبه لناقص 3 غنضربها في ناقص 1 ك اللي هي 3 ك. اذا هذه بالنسبه للمولتيبليكاسيون ديال فيكتور مع واحد سكالير. صافي هذه بالنسبه للمولتيبليكاسيون ديال واحد الفيكتور مع سكالير. هادشي كيبان مزيان راه باين. اذا دابا من بعد ما شفنا هاد السوم والسوستراكسيون والضرب ديال فيكتور مع سكالير ندخلوا للبرودوي سكالير. البرودوي سكالير هو اللي كيهمنا حنا بزاف، هو البرودوي فيكتوريال. اذا بالنسبه للبرودوي سكالير ديال واحد جوج ديال لي فيكتور، اولا البرودوي سكالير اللي خصك تعرف البرودوي سكالير اننا كناخذ واحد جوج ديال لي فيكتور اي و في في كينتاميو للبلون و كاري، بينما هنايا يعني ديناهم بجوج كينتاميو للبلون، ولكن ملي كندير لهم الضرب يعني اي فوا في اي سكالير في كتنتمي هذه كتنتمي لار. وحنا غنشرحوا كيفاش غنعتبروا جوج ديال لي فيكتور كيلكونك، صافي، وغنمشيو نديروا البرودوي سكالير ديالهم بالطريقه اللي هي الطريقه التحليليه، ومن بعد نشوفوا الطريقه الهندسيه. غادي نعطيو العلاقه ديال الطريقه الهندسيه، يعني هذيك غنعطيوها مباشره، وغنعطيو حتى العلاقه بالنسبه للطريقه التحليليه حتى هذيك هي نشرو، وغادي نعرفوا باللي اي فوا في راه كتنتمي لار. اذا هنا غادي نعتبر داك الفيكتور ديالي اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد فوا كا. نعتبر في شنو هو الفا اي بلس بيتا جي بلس لاندا كا، وهنا غندير اي فوا في، يعني اي غنشرع على في، صافي. اذا بالنسبه لاي سكالير في اش غادي تساوي لي؟ غندير النشر ديالي بطريقه اعتياديه، غادي نبدا بهذا غنضربو في هذه كامله، يعني في هذه كامله، من بعد زائد هذا غنضربو في هذه كامله، من بعد هذا غنضربو في هذه كامله. اذا بالنسبه لاكس اي الفا اي راه هي اكس الفا اي او كاري. وبالنسبه لاكس اي بيتا جي قلنا باللي اي و جي مالهم متعامدين، ها هي قلنا هنايا، قلت لكم غنشرحها لكم من وصل للبرودوي سكالير، دابا نخدموا بها في الطريقه يعني الاناليتيك. يعني بالنسبه لهنا اي فوا جي اي فوا كا جي فوا كا كيساوي 0 برودوي سكالير، غير معايا. يعني بالنسبه لهنا اكس اي فوا بيتا جي اكس فوا اي راه 0، اذا هذه صافي ما نكتبهاش 0. بالنسبه لاكس اي فوا لاندا كا اي فوا كا راه 0، اذا ما نكتبهاش، غندوز للثانيه. إيكغيك جي فوا ألفا إي، هانتي جي فوا إي راه 0، إيكغيك جي فوا بيتا جي شحال هي؟ هي إيكغيك بيتا جي أو كاري. وبالنسبة لإيكغيك جي فوا لاندا كا جي فوا كا شحال هي؟ 0، زائد هنا عندي زد فوا كا في ألفا إي كا فوا إي 0، زد كا فوا بيتا جي كا فوا جي 0، وزد كا فوا لاندا كا هي زد لاندا وكاف كا هي كا او كاري، صافي. حنا كنعرفوا باللي يعني هذه حتى هي غادي نشرحها لك مزيان في البرودوي سكالير. دابا هنايا انت فهم معايا حد وصلنا هنايا، وعندك العلاقه ديال البرودوي سكالير بالنسبه للطريقه ديال يعني الهندسيه. البرودوي سكالير ما بين دو فيكتور اللي هما يو في، البرودوي سكالير ما بين دو فيكتور اللي هما يو
في شنو هي المندام ديال اي في المندام ديال في الكوسينوس ديال الزاويه ما بين اي و في. اذا هذا بالنسبه للبرودوي سكالير، يعني بالنسبه للبرودوي سكالير ما بين اي و في راه هي اي فوا في في الكوسينوس الزاويه ما بيناتهم. اذا هنا بغينا هذا البرودوي سكالير ما بين اي و اي اللي هو اي او كاري. اي او كاري شنو هي اي سكالير اي. شنو غتساوي لنا؟ هي المندام ديال اي في المندام د اي. حنا قلنا ان اي هي واحد الفيكتور يونيتير، يعني المندام ديالها واحد. اذا هنا واحد في واحد هي واحد. كوسينوس الزاويه ما بيناتهم شنو هي الزاويه اللي بيناتهم ما بين اي و اي؟ يعني نفس الفيكتور، الزاويه اللي بيناتها مع نفسها راه هي زيرو. يعني في الكوسينوس زيرو شحال هي كوسينوس زيرو؟ راه هي واحد. نفس الشيء بالنسبه لاي فيكتور مع نفسها. اي فيكتور اي فوا اي يعني مع نفسها شحال تساوي لنا؟ هي اي او كار، هي المسافه اي او كار، هذه معروفه. اذا اي فوا اي هي واحد، جي فوا جي هي واحد، وكا فوا كا هي واحد. علاش؟ حيت هادو المسافه ديال اي راه هي واحد او كار هي واحد، والمسافه جي هي واحد حيت هي فيكتور يونيتير. اذا بالنسبه لهنا اي فوا في اي سكالير في شتساوي لنا هي اكس الفا، هاد اي او كاري راه قلنا هي واحد، زائد إيكغيك بيتا جي او كاري هي واحد، زائد زد لاندا وكا او كاري راه هي واحد. إذا بالنسبة لهادو هما أو فوا في. صافي. إذا هادي هي أو فوا في بطريقة يعني لاناليتيك. لاحظ معايا قلنا ألفا و إكس و إيكغيك و بيتا و زد وكا هادو مالهم؟ هادو دي سكالير أعداد كينتميو لآر. المجموع ديال الأعداد راه هو عدد. إذا البرودوي سكالير ما بين أو و في شنو هو؟ راه كيخرج لينا عدد. إذا دابا هنايا نجيب ورقة غنحط يعني البرودوي سكالير ديال دو فيكتور، غنحط داك العلاقات ديالو بجوج. برودوي سكالير مثلا نكتبو بالاسود. اذا بالنسبه لهنايا البرودوي سكالير عنده جوج العلاقات، يعني اي فوا في اش كتساوي ليا؟ هي المندام ديال اي في المندام ديال في في الكوسينوس ديال الزاويه ما بين اي و في. وكاينه علاقه اخرى اللي هي اي فوا في اللي بيدناها دابا. شنو هي؟ هي الفا اكس زائد بيتا ايكغيك زائد لاندا زد. حيث ان اي شنو هي؟ هي اكس اي زائد ايكغيك جي زائد زد كا. وبالنسبه لفي شنو هي الفا اي زائد بيتا جي زائد لاندا كا. اذا هذه بالنسبه لاي و في. صافي. هنا يعني لاحظ معايا باللي هنا في الطريقه كنحتاجوا المندام ديال اي وكنحتاجوا المندام ديال في. كاينه ولا ما كايناش؟ كنحتاج المندام ديال اي شنو هو والمندام ديال في شنو هو. اذا هنا خصني نعرف يعني الموديل ديال واحد الفيكتور اش كيساوي. صافي. نجيبو السيلو هنا، السيلو في السيلو يكون باين موديل. اذا هنا موديل دان فيكتور. الموديل ديال الفيكتور هو هذا اللي كنقول لك انا اي. يعني انا الا بغيت المندام ديال اي، المندام ديال اي اما يعني هذه هي الفيكتور ديالي اي، انا بغيت المندام ديالو، الموديل ديالو. شنو هو الموديل ديال اي؟ اما نرمز له بهذا الشكل ولا نرمز له بهذا الشكل. حنا عندنا اي شنو هي اكس اي زائد ايكغيك جي زائد زد كا. المهم اي فيكتور كيلكونك كاينه في البلون، فالمندام ديال داك الفيكتور مثلا المندام ديال اي هنا اش غيكون؟ هو الغاسين ديال هاد اكس هادي او كاري زائد هاد ايكغيك او كاري زائد هاد زد او كاري. صافي مزيان. اذا المندام ديال اي هو جذر اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري زائد زد او كاري. مثلا المندام ديال في شنو هو؟ عنده الفا بيتا لاندا، يعني هو الغاسين ديال الفا او كاري زائد بيتا او كاري زائد لاندا او كاري. عقل على هذا بالنسبه للموديل ديال واحد الفيكتور. صافي مزيان. اذا دابا غادي ندير مثلا شي تطبيق على البرودوي سكالير ونحسبوه بالطريقات بجوج. صافي. وهاد الطريقه هادي كنحتاجو داك الفا شنو هي. صافي. يعني ما نقدروش نحسبوه، ولكن ممكن نجبدو داك الفا. صافي. ممكن حنايا من داك الفيكتور نجبدو الفا شحال كتساوي. صافي. حنا المهم غنديرو البرودوي سكالير بالطريقه العاديه اللي هي هذه، ومن بعد نمشيو نجبدو داك الفيكتور. يعني غنديرو لابليكاسيون هادشي هذا اللي درناه هنا كامل. مثلا نعتبر واحد الفيكتور اي اللي هو 3 اي 3 اي زائد جي زائد هنا 3 او كاري شحال هي 9 زائد 1 10. غير باش يجينا مربع كامل يعني خصنا 10 نزيدوها 6 ميمكنش. 10 زائد شي حاجة وتعطينا مربع كامل. عندنا 25 زائد جذر 6 كا.
صافي. اذا هنا اي هي 3 اي زائد جي زائد جذر 6 ك. وبالنسبه لهنا في شنو هي؟ هي جي هي اي ناقص 3 جي زائد ولا ناقص، ما كاينش، المهم ندير ناقص انا جذر 6 ك. جذر 6 بجذر 6 باش هادي تحيد. المهم هادي اي و في. اذا نحسبوا البرودوي سكالير ما بين اي و في. يو سكالير في، قلنا البرودوي سكالير ما بين يو في بالطريقه الاعتياديه اللي هي هادي. شنو كنديروا؟ يعني داكشي اللي مضروب في اي بداكشي اللي مضروب في اي. 3 في 1 شحال هي؟ 3. هنا 1 في ناقص 3 شحال هي؟ ناقص 3. وهنا جذر 6 في ناقص جذر 6 هي ناقص جذر 6 وكار. هنا 3 مع ناقص 3 0. اذا اي فوا في يو سكالير في شحال كتساوي لنا؟ ناقص جذر 6، يعني هي ناقص 6. صافي. ناقص جذر 6 راه هي ناقص. دابا بقى لي نجبد هاد الزاويه ما بين يو في. بغيت الزاويه ما بين يو في. اش كنعرف انا؟ كنعرف بلي البرودوي سكالير ما بين يو في شنو هو يو فوا في فوا الكوسينوس ديال الزاويه ما بين يو في. هادشي اللي كنعرف انا. يعني الا بغيت الكوسينوس هاد الزاويه، الكوسينوس ديال الزاويه اللي كاينه ما بين يو و في، اش غيكون؟ هو البرودوي سكالير ديال يو مع في على ياش؟ على المندام ديال يو فوا المندام ديال في. انا البرودوي سكالير ديال يو في كنعرفو هو ناقص بالنسبه ل فوا في خصني نجبدو. صافي. فوا في خصني نجبدو. خصني نجبد المندام ديال المندام ديال شنو هو الغاسين ديالاش؟ حنا قلنا المندام ديال هو الغاسين ديال داكشي اللي مضروب في او كاري زائد داكشي اللي مضروب في جي او كاري زائد داكشي اللي مضروب في كا او كاري. يعني الغاسين ديال 3 او كاري زائد شنو؟ هنايا كاينه 1 او كاري زائد هنا كاينه جذر 6 او كاري. اذا بالنسبه للمنظم ديال شنو هو الغاسين ديالاش؟ 3 او كاري 9، 1 او كاري 1. وبالنسبه لجذر 6 او كاري راه هي 6. 1 9 زائد 1 10، 10 زائد 6 هي 16، يعني الغاسين ديال 16 اللي هو 4. اذا بالنسبه للمنظم ديال شنو راه هو 4. نشوفوا دابا المنظم دو في، حيت هو محتاجو. المنظم دو في هو الغاسين ديال داكشي اللي مضروب في او كاري، يعني 1 او كاري زائد داكشي اللي مضروب في جي او كاري اللي هو ناقص 3 او كاري زائد داكشي اللي مضروب في كا او كاري اللي هو ناقص جذر 6 او كاري. وهنا فاش غادي يساوي لنا 1 او كاري هو 1 ناقص 3 او كاري راه هي 9 وناقص جذر 6 او كاري راه هي 6، يعني الغاسين ديال 16 اللي هي 4. مزيان. اذا بالنسبه لهنا نجيب ورقه. لقينا باللي المنظم ديال اي هو 4 والمنظم ديال في هو 4، والبرودوي سكالير ما بين يو و في راه هو ناقص 6 ياك؟ هو ناقص. يعني بالنسبه للكوسينوس الزاويه ما بين يو و في شنو هي؟ كوسينوس الزاويه ما بين يو و في اش كتساوي لينا؟ هي البرودوي سكالير ديال يو في اللي هو ناقص 6 على ياش؟ على اي فوا في، على اي فوا في، يعني 4 في 4 اللي هي 16 اللي هي ناقص 6 على 16. اذا بالنسبه للكوسينوس ديال اي فوا في، ماشي اي فوا في ولكن الزاويه ما بين الكوسينوس الزاويه ما بين اي و في راه هي ناقص 6 على 16. الا بغينا حنا ديك الزاويه اللي هي ما بين اي و في كنديرو نجبدوها، يعني هنا عندي الكوسينوس الزاويه كيساوي ناقص 6 على 16. ندخل شنو؟ الفونكسيون ريسيبروك، الداله العكسيه. يعني هنا غتكون الكوسينوس موان 1، كوسينوس موان 1 ديالها ناقص 6 على 16. غنمشي نحسبها بآلة حاسبة. غتكي على شيفت وغتكي على الكوسينوس وغتكتب ناقص 6 على 16 باش تخرج لك الزاويه شحال هي اللي كانت ما بين اي وما بين في. اذا دابا سالينا هاد التمرين هذا، يمكننا نزيدو دابا البرودوي فيكتوريال. اذا نحيد هاد الورقه ونزيدو البرودوي فيكتوريال ندويو عليه حتى هو. حتى البرودوي فيكتوريال ساهل، برودوي فيكتوريال يعني كنرمزو بهذا الرمز اي فيكتوريال في. صافي. البرودوي فيكتوريال كناخدو واحد جوج ديال لي فيكتور اللي هما اي و في من البلون كاري. وشنو البرودوي فيكتوريال ديال اي و في حتى هو كيبقى في البلون، كينتمي للبلون. صافي. اللي خصك تعرف ان البرودوي فيكتوريال ديال اي و في مالو راه دائما كيكون متعامد مع اي، يعني متعامد مع الاولى. وشنو والبرودوي فيكتوريال ديال اي و في
راه متعامد حتى مع الثانيه، يعني كيكون متعامد مع ديك جوج ديال لي فيكتور، البرودوي فيكتوريال دو يو مع يو في متعامد مع اي ومتعامد حتى مع في. اذا هذه علاقه مهمه عقل عليها، حيت بعض المرات كيقول لك بلي البرودوي سكالير ديال البرودوي فيكتوريال دو يو في مع يو، يعني كيقول لك بين ان البرودوي سكالير ديال يو مع يو فيكتوريال في كيساوي زيرو، ولا كيقول لك البرودوي فيكتور سكالير ديال في مع البرودوي فيكتوريال ديال يو مع في كيساوي زيرو، بحيث ان داك يو في كالكونك بلي سباس. هذا سؤال ساهل، تقول بلي هما متعامدين، الزاويه هي زيرو، الزاويه هي بي على جوج حيت متعامدين، يعني الكوسينوس دو بي على جوج هي زيرو، غتخرج صافي. يعني خصك تكون عارف على هاد جوج ديال القواعد. دابا اجي نشوفو كيفاش كنحسبوا هاد البرودوي فيكتوريال هذا ديال دو فيكتور. وبالنسبه للعلاقه الثانيه اللي مهمه غادي نحطوها هنا قبل ما نقلبوا، ان البرودوي فيكتوريال ديال واحد الفيكتور مع نفسه، البرودوي فيكتوريال ديال واحد الفيكتور مع نفسه هو زيرو. عقل عليها، دي مهمه حتى هي. اي فيكتور كديروا البرودوي فيكتوريال مع نفسه كيعطيك زيرو، والبرودوي فيكتوريال ديال يو مع في راه شنو؟ راه كيساوي ناقص البرودوي فيكتوريال مع في و يو. راه ما كيتساويوش، لا قلبتيهم راه غلط. الا قلتي ان البرودوي فيكتوريال ديال يو مع في كتساوي البرودوي فيكتوريال ديال في مع يو راه غلط صافي. وشنا داكشي عيب بالنسبه لداك الفيكتور يونيتير اي جي او كا. دابا من هنا البرودوي فيكتوريال مثلا ديال اي و جي، لاحظ معايا البرودوي فيكتوريال اي و جي ماشي مع الاتجاه ياك، يعني البرودوي فيكتوريال ديال اي و جي اش غيساوي لي كا. ودابا الا مشيت في الاتجاه المعاكس، يعني البرودوي فيكتوريال ديال جي مع اي، ديال جي مع اي، هانت البرودوي فيكتوريال ديال جي مع اي شنو غيعطيك؟ الاتجاه المعاكس يعني موان كا. شي يعني هاد اي البرودوي فيكتوريال ديال اي مع جي راه هو ناقص البرودوي فيكتوريال ديال جي و اي. اذا بالنسبه للبرودوي فيكتوريال وكيفاش كنحسبوه دابا، غادي تخيل معايا بلي عندك واحد جوج ديال لي فيكتور اللي هما اي و في. يو هي اكس اي زائد ايكغيك جي زائد زد كا. مزيان. وبالنسبه لفي شنو هي؟ هي الفا اي مثلا زائد بيتا جي زائد لامدا فوا كا. مزيان. بغيتي البرودوي فيكتوريال ديالهم انت شحال كيساوي؟ البرودوي فيكتوريال ديال اي مع في. كنتي كتعرف تحسب ديتيرمينو مزيان، ما كنتيش كتعرف غادي نوريك كيفاش تحسب. واخا راه داير واحد الفيديو، ندير فيديو واحد على الديتيرمينو، يعني هذاك اللي كان طويل فيه شي 46 دقيقه، شرحت فيه الديتيرمينو مزيان كيفاش دير تحسب. اش غتجي دير؟ دائما غتكتب هنا اي، وغتكتب هنا جي، وغتكتب هنا كا. من بعد غتشد هذا الفيكتور الاول شنو هو؟ هو اي. دائما شوف شنو الفيكتور اللي هو الاول عندك. الفيكتور الاول هو اي، شنو عنده اكس ايكغيك زد، حطهم اكس ايكغيك زد. وغتشد الفيكتور الثاني اللي عندك شنو هو في، غتحط داكشي ديالو هنا، عنده الفا وعنده بيتا، يعني اللي مضروبه في اي هي الفا، اللي مضروبه في جي هي بيتا، اللي مضروبه في كا هانتي راه كنمشي. اللي مضروبه في اي شنو هي؟ الفا. اللي مضروبه في جي هي بيتا، اللي مضروبه في كا شنو هي لامدا. الا قلبتيهم مشى كلشي. هنا اش كتمشي دير باش تحسب هادشي؟ كتجي لهنا كدير بلوس. كاينه بزاف الطرق، كاينه طريقه سارس الديتيرمينون ديال 3 لين 3 كولون، كاين طريقه سارس ساهله باش تحسب الديتيرمينون. نوريكم معايا الطريقه العاديه، كدير بلوس موان بلوس. مزيان. اش كتجي دير؟ برودوي فيكتوريال ما بين يو و في اش كيساوي لك؟ عندك هاد الفيكتور الاولى شنو هي اللي هنا اللي فوق منها بلوس؟ هي اي. وشنو فوق منها بلوس؟ يعني غتكتب اي، غتكتب عامل، غتجي غتغطي داك شنو العمود اللي فيه اي هو هذا، وغتغطي حتى السطر اللي فيه اي. شنو بقات لك؟ بقات لك ايكغيك زد و بي لامدا. بقات لك هنا غتكتب واحد الديتيرمينون بحال هكا، عندك ايكغيك زد و بيتا لامدا، هادشي اللي بقى لك. فهمتي؟ هادي ديتيرمينون. غتزيد لديك الفيكتور الثانيه، ولا ما عنيناش شكون فيكتور ولا عاد ماشي سوق، حنا نكتبوا دائما الجي هنا. شنو فوق منها؟ ناقص، غتكتب ناقص وغتكتب داك الجي. غتفتح واحد ديتيرمينو هنا، غتمشي غتغطي داك العمود اللي فيه الجي والسطر اللي فيه الجي. شنو بقى لك؟ واحد معايا، بقى لك اكس زد و الفا لامدا، اكس زد و الفا لامدا. زيد عاوتاني اخر حاجه بقات لينا هي كا. شنو فوق منها؟ بلوس، يعني بلوس كا. فتح ديتيرمينو، هاد كا هادي تغطي العمود اللي هي فيه والسطر اللي هي فيه. شنو بقى لينا؟ اكس ايكغيك الفا بيتا، اكس ايكغيك الفا بيتا. وغتجي هنا توضع بلي البرودوي فيكتوريال ما بين اي و في شنو كيساوي لينا؟ راه هو اي. بالنسبه لهاد الديتيرمينو هادي عامه، الديتيرمينو اللي كان فيها ا بي سي دي كدير بحال هكا صافي في هاد الاتجاه هذا، يعني هي ا فوا دي. هنا ا
هاد ا فوا دي هادي في هادي ناقص هادي في هادي ناقص سي فوا بي. يعني هنا الديترمينون ديال إيكغيك زد بيتا لامدا هو إيكغيك فوا لامدا ناقص بيتا فوا زد. وهنا عاوتاني ناقص جي. هاد الديترمينون هادي اش كتساوي؟ هي اكس فوا لامدا، يعني هنايا اكس فوا لامدا ناقص الفا فوا زد. اخيرا كا هنايا الديترمينون شنو هي اكس فوا بيتا ناقص الفا فوا إيكغيك. اذا هذه بالنسبه لإي فيكتوريال في. دابا من بعد ما سالينا البرودوي فيكتوريال غادي ندوزو المثال على البرودوي فيكتوريال باش تضبطو، حيت لا ضبطتي البرودوي فيكتوريال ما بقاتلكش شي حاجه. البرودوي ميكس راه ساهل، الا ضبطتي البرودوي سكالير والبرودوي فيكتوريال. البرودوي ميكس ما هو الا واحد التشكيله ما بين البرودوي سكالير والبرودوي فيكتوريال. نجيبو هاد الورقه هادي، نعتبروا مثلا واحد جوج ديال لي فيكتور كما كانوا. مثلا نعتبر اي هي 3 اي ناقص 5 جي زائد جوج ك. نعتبر في هي ناقص اي زائد 3 جي ناقص ك. مثلا جوج ديال لي فيكتور كما كانوا ما سوقناش حنا. دابا نشوفوا هاد البرودوي فيكتوريال ولا فيكتور محددين بالنسبه للتمارين. التمرين المقبل الحصه المقبله يكون تمرين شامل على هاد الغابير ماتيماتيك كامل. اذا بالنسبه لهنا البرودوي فيكتوريال ديال اي مع في قلنا شنو كنوضعوا؟ واحد ديترمينون بحال هكا. هنا دائما اي، هنا جي، هنا ك. هنا شنو قلنا كنوضعوا؟ لي كومبوزون ديالاش ديال اي. داكشي اللي في اي يعني ديال الفيكتور الاولى هنايا شنو هي اي. داكشي اللي مضروب في اي بالنسبه لاي عندنا 3. داكشي اللي مضروب في جي هو ناقص 5، وداكشي اللي مضروب في ك هو 2. بالنسبه لف داكشي اللي مضروب في اي شنو هو؟ ناقص 1. داكشي اللي مضروب في جي شنو هو؟ 3. داكشي اللي مضروب في ك شنو هو؟ ناقص 1. وهنا غادي نبدا غنجي هنا الفوق كندير بلس موان بلس وغادي نبدا. اذا بالنسبه للبرودوي فيكتوريال ما بين اي و في شنو كيساوي لنا؟ هنا كنحط اي شنو فوق منها بلس، يعني اي كنفتح واحد الديترمينون غنضرب على العمود اللي فيه اي على السطر اللي فيه اي كتبقى لي ناقص 5 2 3 ناقص 1. عاوتاني نزيد للجي شنو فوق من الجي ناقص، نكتب ناقص الجي فتح ديترمينون. هاد كتحيد السطر اللي فيه الجي والعمود اللي فيه الجي اش كيبقى لك؟ 3 2 بالنسبه لهنا ناقص 1 ناقص 1. اخيرا شنو عندنا؟ ك. شنو فوق من ك؟ بلس، يعني بلس ك في الديترمينون ديالاش ضرب على العمود اللي فيه ك وعلى السطر اللي فيه ك اش كيبقى لك؟ 3 ناقص 5 والتحت ناقص 1 3. مزيان. اذا بالنسبه للبرودوي فيكتوريال ديال اي مع في اش كيساوي لنا؟ عندنا اي هنا هي هاد الديترمينون شنو قلنا كتساوي؟ هي هذا في هذا، يعني ناقص 5 في ناقص 1 شحال هي 5 ناقص 3 في 2 شحال هي 3 في 2 هي 6 مع الموان هي ناقص. هنا عاوتاني ناقص الجي فتح القوس. هاد الديترمينون اش كتساوي؟ هي 3 في ناقص 1 اللي هي ناقص 3 ناقص 1 في 2 ناقص 1 في 2 راه هي زائد 2. مزيان. هنا عاوتاني بقات لي هاد اللي فيها هكا فتح القوس. هنا الديترمينون اش كتساوي؟ هي 3 في 3 اللي هي 9 ناقص 1 في ناقص 5 ناقص 1 في ناقص 5 شحال هي 5 مع داك الناقص راه هي ناقص 5. اذا هنا غادي نحط هادشي اللي يخرج ليا البرودوي فيكتوريال ما بين اي و في اش كيساوي ليا؟ راه هو 5 ناقص 6 راه هي ناقص 1 فوا اي. وبالنسبه لهنا ناقص 3 زائد 2 شحال هي؟ ناقص 1. هذه ناقص 3 زائد 2 ناقص 1 ناقص 1 في ناقص جي راه هي زائد جي. وبالنسبه لهنا 9 ناقص 5 هي 4 في ك راه هي 4 ك. وحنا خرجنا البرودوي فيكتوريال ما بين اش ما بين اي و في. بنفس الطريقه تخدم اي مثال، حنا ما نطولوش بزاف يعني ما نزيدوش امثله. بقات لنا اخر حاجه خصنا نشوفوها هي البرودوي ميكست. لو برودوي ميكست شفنا البرودوي سكالير، شفنا البرودوي فيكتوريال، بقى لنا هذا البرودوي ميكست اللي كيتحط حتى هويا خصنا نعرفوا ليه. المهم البرودوي ميكست كيكون فيه 3 ديال لي فيكتور ماشي غير جوج. مثلا غيكون فيه لي فيكتور فيه في 1 وفيه في 2 مثلا وفيه في 3 3 ديال لي فيكتور. هنا ملي نحط لك هاد يعني البرودوي سكالير شنو كنا كنديرو؟ اي في في ولا في 1 في في 2. البرودوي فيكتوريال كنا كنديرو في 1
فيكتوريال بهذا الرمز. برودوي ميكس كيحط لك ثلاثه ديال لي فيكتور بهذه الطريقه. واش كيساوي هاد ثلاثه لي فيكتور بهذه الطريقه؟ يعني هذا هو الرمز ديال البرودوي ميكس. كيساوي ما هو الا الفيكتور الاول اللي هو في 1 في هذه الحاله سكالير شنو البرودوي فيكتوريال ديال داك جوج ديال لي فيكتور اللي بقاو، يعني البرودوي فيكتوريال ما بين في 2 و في 3. مثلا عطاني هنايا عندي يو وعندي في و دبل. هاد البرودوي ميكس كيساوي الفيكتور الاول شنو هو يو سكالير شنو الفيكتور الثاني برودوي فيكتوريال، يعني الفيكتور الثاني فيكتوريال الفيكتور الثالث، يعني في فيكتوريال دبل. هذا هو البرودوي ميكس. يعني انت كتعرف تحسب البرودوي سكالير مزيان، كتعرف تحسب البرودوي فيكتوريال مزيان، عاد تمشي تحسب هذا البرودوي فيكتوريال هو الاول، من بعد دير البرودوي سكالير مع داك الفيكتور اللي بقات لك، صافي انت ساليتي البرودوي ميكس. اذا هذه الحصه ديالنا راه تسالات بالنسبه لليوم، اللي كانت كدوي على الغابير ماتيماتيك بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال. الحصه المقبله ان شاء الله غادي ندوزو بالنسبه الاول تمرين، وغيكون التمرين الواحد بالنسبه للغابير ماتيماتيك باش ندوزو للسينماتيك دو بوين ماتيريال، هي اللي نشوف فيها تمارين بزاف، حيت الغابير ماتيماتيك ما فيهش بزاف د المفاهيم، ويعني هادشي راه فايت قرينا في الماط صافي في المتجهات وداكشي، يعني فايت قرينا هذا شحال غير دابا زدنا ضغطنا. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.